احنا اليوم كنحتفلوا مع أسرة الأمن الوطني في الذكرى ديالها 68. وهاد الناس هادو يعني كيمثلوا واحد الشريحة اللي جد مهمة في المجتمع، اللي هي كتضمن لنا الأمن والسلامة ديالنا ديال المغاربة. وكنشكرهم من هذا الباب على المجهودات اللي تيقوموا بها لا في الإقليم ولا في الوطن بالاستقرار ديالو. وأسرة الأمن مشكورة أنها كتضمن لنا الاستقرار والسلامة ديال المواطن، وبالخصوص يعني بالعامة وبالخصوص الأسرة ديال الأمن ديال صخيرات تمارة اللي اليوم حنا حاضرين فيها. وكنشكروهم على هذا الاستدعاء ديالهم وهذا الترحيب ديالهم الجد الهام لينا حنا كناس ديال صخيرات تمارة، وهما ناس في المستوى وفي انهم ناس كيضمنوا الاستقرار ديال هذا الاقليم اللي جد مهم. انتم كتعرفوا بان الجريمة في هذا الاقليم كانت في واحد الوقيته يعني كثيرة، والحمد لله الان غادو كتقلص هاد الجرائم وهاد الجرائم في الاقليم. وكنشكروا من هذا المنبر جميع الاسرة ديال الامن الوطني اللي في اقليم صخيرات تمارة. وشكرا.